بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا سيد الوزير الشباب والرياضة والطفولة والمرأة. Monsieur le ministre des Sports, Monsieur le Président de la zone 1, طويل وعريض. صحيح entamé score كبير يخلينا confiants. صحيح ما كانتش équipe قوية الماتش الاول، لكن ما يلزمناش نستسهلوا البطولة هذه. ما يلزموش يكون match piège، يلزمنا نكونوا ديما في rythme. حسبناها اليوم match d'entraînement، اش خلاه ما عملناش les annonces نتاعنا نتاع les systèmes، حتى باش فما كان فما جمهور شكون يتفرج ولا شكون معناها باش يشوف nos systèmes. ما عملناش les systèmes تاعنا، لعبنا شوية sur les fondamentaux نتاع ال basket، معناها كيما نقولوا les principes de jeu. الحمد لله معناها اللي تعدى ماتش ان شاء الله بشير لاباس، blessure نتاع بشير لاباس، وان شاء الله غدوه تبدا البطولة بحقيقتها معنا contre سبورتينغ اللي هو فريق محترم برشا وكرة عنده يقدم كرة سله محترمه برشا، وان شاء الله انا متفائل خير، وان شاء الله الجمهور يكون مساندنا برشا كما عودنا ان شاء الله. ميرسي نزار. عايشك. ميرسي. حكيت في les arbitres بال façon هذيا catastrophique، ما يبررش خسارتنا، خسرنا ويستحقوا الربح، مبروك عليهم كل شيء. Les arbitres vraiment catastrophiques، حاجات واحد عمره ما شافهم، شفناهم ما نبروش المواقف نتاعنا. خسرنا ماتش، مازال tournoi طويلة، بحول الله Coupe d'Afrique هذه مش نقعد هوني، مش نروح بسهولة، جايين هوني مش نفدك باش نهزوها. C'est normal تويكا يلزمنا نلقاو حساب les arbitres هذايا. بارامتر جديد، ما كناش نتصوروا les arbitres في ال terrain تاعنا معناتها ينجموا يعملوا فينا كيما هكا. هكا هو c'est un match يتعلموا منه، مازال طويل، مازال tournoi طويله، وان شاء الله ربي معنا ان شاء الله. Merci, merci. ان شاء الله باش تعملوا ال vide في مخكم، concentrez اكثر على الاطراح الجايين نتصور. كما قلت لك، عندنا objectif، عندنا ثلاثة ماتشات قدامنا، un quart، demi و finale، وانا تو نهارين مش نحضروا تو الماتش ربي معكم. النهارين هذوما ممكن mentalement pour remédier ونجموا نخدموا نحضروا مباراة بريميرو دي اغوستو اللي تفرجنا فيها قبيلة ضد نجم الرادسي اللي نهنيه بالانتصار قبيله. بالنسبة لنا احنا on se prépare في les 2 jours هذوما، on a toutes les chances. بريميرو باش نقابلوها اليوم ولا في نهائي ولا في نفس نهائي، احنا حاضرين لهذا. اذا كنت تحب تهز لقب كيما هذايا لازم تتعدى بالفرق هذوما. ممكن الفرق هذه باش نقابلوها على بكري كيما تلاقينا مع ليبولو وكنا ند حتى لاخر مباراة مع سبورتينغ كيف كيف. اليوم مالابو هو من الفرق الجيدة زاد كيف كيف اللي شاركت في الدورة هذيا. باش نكون نخوضوا الدور ربع نهائي مع بريميرو، نحضروا المباراة كما يلزم. ان شاء الله تكون الاصابة نتاع نزار خفيفه، على خاطر اذا كان اصابه عضلية هذيك اللي تكون تقلق، واحنا عندنا poste هو جيمس يقعد وحده اللي هو زاد اصيب في نفس المركز. ان شاء الله في les 2 jours هذوما نحاولوا مع الطبيب والعلاج الطبيعي، ان شاء الله نحاولوا نحضروهم المباراة الجاية اذا كان خلطنا. sinon تكون مقابله صعيبة من غير ال poste هذاك اللي نجم يكون حساس برشا في لعبه كره السله. سيدي ربي معنا. عايش. الماتشات الاخرين من غير stress. الماتش هذا ب stress هكا كيف كورنا خويا ستريسيونا، نعاودوا ستريسيونا باش نربحوا كي الماتشات. بريمو دي اغوستو 12 ولا 10 points، 10 points خويا، مرحبا بها. والقادم هو بالحق اصعب ماتش هو ماتش demi-finale، اصعب من بريمو دي اغوستو. وقبل الماتش هذا قلت الاولين نربحوا demi-finale ان شاء الله، زينه قلت في demi-finale قبل ان شاء الله. ربي معك، ربي معك. Tenant du titre اللي على les sept coupes الاخرانيين، هز السته. بال expérience اللي عنده اليوم شطر المنتخب الانغولي ويلعب ال coupe نتاعو، يلعب اليوم يخسر ما عادش معناها مش كيما ال poule، اليوم يخسر يروح، فهمت؟ وعنده les joueurs ils étaient à la hauteur. عليها الناس كل اللي شفناها. كهو هذيك هي ال basket. جات ال premier tour تعدينا بعد ال premier tour على دقيقة نص الاخرى اللي contre مصر، اللي خلتنا نتعداو من المرتبة الاولى للمرتبه الثالثه. الاولاد راهو مش سهل حتى الطرف، معناها من بعد شطر déception نقول انا نتاع ال premier tour، اليوم يجيو يعملوا réaction contre بريميرو دي اغوستو. Je suis fier، معناها quel que soit le résultat، نتصور النادي الافريقي نجم يكون كان fier بال section وبال équipe هذه، وان شاء الله de bon augure الباقي ان شاء الله. خويا بارك الله فيك، ميرسي. That's the tournament. Yes, very tough. Very tough. But we pulled it out as a team. It's a good win. Quelque part, فما frustration individuelle, personnelle et collective نجم نقول. لا مش peut-être déception خير من frustration. واحد تحب ولا تكره نظمنا، كي نظمنا tournoi على اساس باش نهزوها. Sincèrement صعيب شوية باش تلعب quart de finale مع انغولا، équipe من انغولا، وتلعب demi-finale من غدوتها معناتها مع équipe اخرى من انغولا اللي هي presque niveau قريب. لعبنا ماتش الاول مع ليبولو، قلنا ليبولو اقوى بريميرو دي اغوستو، ربحنا بريميرو، قلنا لا بريميرو اقوى شوية. البارح لعبنا ليبولو، معناتها niveau قريب برشا. Donc physiquement l'équipe هذوما اذا ما بداش حاضر physiquement صعيب شوية تربحهم. Mais يظل لي في ال match quart de finale حطينا le maximum. اول حاجة ماناش رابحين الماتش كله، وصلوا خذوا علينا 9 points ولا 10 points ورجعنا عليهم presque quart-temps الاخراني. Heureusement معناتها اللي ترشحنا. Donc sur le plan physique صعيب ياسر تلعب ضد انغولا، شكون خسر 10 بوندو تولي ترابح 10 بوندو. Vraiment لازم قليب ولازم جمهور ولازم بنك هايش ولازم عباد تقتل روحها في ال terrain، ولا شنو عملنا ذاك. Malheureusement البارح حبينا نلعب وحبينا نكوروا، mais تحب ولا تكره رخينا شوية physiquement، حاجة طبيعية. Troisième place ماهيش خايبة كاول participation. Le minimum تنجم تدي للجمهور، le minimum تنجم تدي النور منين بالحق اللي ضحى معنا ال période هذيا. ان شاء الله مازال عندنا super coupe. شوف ال réaction تاع الجمهور تبارك الله البارح vraiment شي يعمل كيف. اليوم ما سلموش l'équipe تاعهم، جاو وشجعوا، يعرفوا اللي ممنين بال équipe هذوما، يعرفوا اللي حاجة برشا حاجات باهيين، ما يعرفوا اللي عندنا شهر اخر عندنا super coupe dans un mois اللي بقدرة ربي ان شاء الله نربحوا c'est un titre de plus coupe africaine. وبالطبيعه ال saison مازالت طويلة، تهز ال championnat مرة اخرى تمشي تلعب coupe d'Afrique صعيب شوية تكون في تونس عام جاي. كيما l'Étoile مرتين تنظم coupe d'Afrique، مرتين ما هزتهاش، هزتها في المغرب. علاش نجمو نهزوها في المغرب، مصر، انغولا، ما تعرفش عليهم واش تصير، نجمو نهزوها نعاود نزيدو نحسنوا في ال préparation تاعنا، نحسنوا في les points forts تاعنا، وبقدرة ربي كيما جبنا doublé وكتبنا تاريخ ال club، ان شاء الله بقدرة ربي ال coupe d'Afrique نجيبوها ونهديوها للجمهور نتاعنا ان شاء الله يا رب. يعطيك الصحة. سبورتينغ اسكندرية. كابتن، انطباعاتك على الدورة ككل واليوم في اخر نهار. الدورة ككل طبعا كان تنظيم رائع جدا، وبنشكر نادي افريقيا على التنظيم الرائع بتاع البطولة. والبطوله بشكل عام مستواها قوي جدا، الفرق كلها كانت مستعدة بشكل كويس. يعني اعتقد ليبولو ورادس يعني واحنا والافريقي التونسي كنا نستحق نوصل لدور الاربعة ونبقى في المربع الذهبي. ويعني مبروك اللي فاز و hard luck اللي خسر، ونتمنى ان شاء الله ان احنا نعمل مركز ثالث النهارده قدام افريقيا. شكرا. شكرا. ميرسي. Good teams, a lot of competition between the teams, and we didn't win. Man, we lost this. We stay in It was very tough, no? Yeah, it was very tough. The team was very strong. Good teams, and they play very well. And no, we didn't have luck in the games. Okay, thank you. باهي على الاخر كما تعرفوا المشاركة لحد المنستيري 5 place، ربحنا بطل افريقيا سابقا 8 مرات. جو باهي برشا، expérience اللي عندنا ال expérience، ال volume de jeu اللي نشقوا في البلاي اوف ان شاء الله. الحمد لله تعديل الدورة باهيه والحمد لله résultat باهي. شكرا. Malgré اللي ما خلطناش ال finale وما هزيناش ال titre هذا، نتصور déjà par rapport لل participation في ce genre de tournoi قمنا بعده اغلاط، معناتها اجتهدنا اللي حاولنا معناتها اللي نجتهدوا، لكن بعد تورنوات كيما هكا معناتها يلزمهم effectif اكثر، يلزم خدمة تكون ما بين les joueurs قبل ال tournoi برشا. Donc رينا اللي فما risque نتاع blessure، فما risque نتاع fatigue، وممكن هذا اكثر حاجة اللي قلقتنا في الدور اليوم في النصف النهائي. كان جاء ممكن عندنا اكثر effectif، وممكن كان le premier tour ما تعبناش فيه كيما صار، والماتش امبارح ضد بريميرو دي اغوستو ممكن كنا نجموا نعملوا une meilleure prestation، surtout اللي لقينا رواحنا قدام une équipe physiquement حاضره sur le plan athlétique قوية. Donc les tournois هذوما يصلحوا زاد باش تعمل l'évaluation، باش تشوف شكون ينجم يشد ال rythme هذا، شكون اللي مازال ينجم يقدم، شنو هما les changements اللي ينجموا يقعوا. Bien sûr معناتها la déception كبيرة اليوم. Mais les enseignements à tirer زاد كبار برشا. معناتها اذا كان احنا نحبوا نهار نتعداو لل niveau هذايا، ما يلزمناش نقعدوا ديما معناتها on se contente بال championnat نتاعنا ونبداو فرحانين بال titres هذوما. يلزم نجازفوا، يلزم نغامروا، يلزم ندخلوا باش الوضعيات هذوما معناتها توريك les insuffisances à tous les niveaux باش تنجم tu rectifies وتصلح. ونتصور petit à petit، اذا كان اليوم احنا اول مرة نشاركوا في بطوله افريقيه، معناتها اذا كان معناتها نواصلوا بالتالق على المستوى الوطني بالالقاب اللي هزيناها ونكملوا ديما معناتها نحتكوا في المواجهات هذيا، طبيعي جدا باش نخلطوا في المستوى اللي ريناه اليوم تاع فرق اللي عندها عشرات السنوات وهي تشارك وتصلح وتاخذ الخبرة وتقدم. سيدي، يعطيك الصحه، ميرسي. عايشك، مرحبا.